السلام عليكم إخواني المشاهدين. كما تشاهدون الآن عندنا هنايا الحليب تاع البقرة اللي هو حضنة. يقدر يكون عندك كونديا ولا مهم حليب، ولا الحليب يكون ناتوريال تاع المعزة ولا تاع البقري. وعندكم هنايا هذه لافاني. يا خوتي كي تكون فيك الكحة غير سهلة مهلة، كاس حليب وحدة لافاني. هاي لافاني تخلطها مليح وتشرب. دوك نوريكم الطريقة كيفاه. خلوه يغرى، يعني يفيض كما يقولوا. كيما خوتي دوك رانا هنا دفيناه. هاهي لافاني شاي فيريفوها في ماذا بكم تفيريفو لا دات، قادرة تكون بيريمي ثاني تعشي قربتك لا دياري ولا ما حسيناش. تحلوها هاي تخلطوها مليح. هاهي هنايا تحلوها هكا. هاهي هنايا تكبوها في الكاس هنا كيما راكم تشوفوا هنا معانا. تكبوا الحليب اللي دفيناه. هاي تصبر شويه وتخلط. خلط. هاي هنا هاي تشربوا. لا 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 لا، هذا كرشك تولي فيها لاروسات تاع الكاطو. شوفي من الكحات تولي لاروسات. لا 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 لا. خوتي ما تنسوش باش ديروا لنا جيم لاباج ابوني، وشكرا على حسن المتابعه والاصغاء، والسلام عليكم. ادوية الكحة.